واش راك دير خو؟ Décollage. Ah non. وهاد الخيط واشن؟ ها jack. Pour connecter deux radios. Voilà. باش واحد فيكم يتعلم يسوق. اه d'accord. عفسه. باش ما تريسكيوش تكسروا الطيارة تاعكم. Voilà. واش لازم لك كاع؟ راديو وخيط. Voilà الاخ جديد. روح مورانا. شوف. Un nouveau pilote. طلعها bien. جيت ما عندك والو انت. كي نعطيك la main. Oui. La main كي نعطيك la main je peux la reprendre n'importe quel moment. Bon alors si عطيني la main انا نسيني. Profondeur, c'est bon, alors on gauche. Pour aller à droite, روح à droite. اه لا لا مش هذاك à droite. اسمع دقيقة. كيف عاود expliquer لنا اخ ياسر. خليني نمشي. باش تولي à droite c'est quoi l'astuce؟ La dérive pratiquement ما تستعملهاش كامل. راك شايف؟ على بالي على بالي. عندك aileron profondeur. Aileron profondeur هكذا. حبس شوية غاز. طلع pour décoller باش تطلع. نطلع واسمو؟ اه شوف باش تسوق بلا gauche ولا بلا droite. معليش je la maintiens comme ça. C'est bon هكذا. Je décolle انا دوك. لا لا ماشي انت. انت باش تكون عندك une idée كي نعطيك الاخر. على بالي. C'est bon c'est bon c'est bon c'est bon. Bon قول لي you have. كيف كيف ومادي دير اكو دو يا خو désolé mais j'arrive pas à suivre. معليش عليك مهدي. Voilà هنا المهدي حكم la main. On va essayer de voir. تروح à gauche خليه تروح قبالة خليه تروح قبالة خليه تروح قبالة هاي ليك ليك لا لا خليه تروح قبالة ما مشي هكذا بعيدة مانيش حاب تهرب في الماء. Voilà, درينا في l'instructeur. Ça y est, on va. والله. والاخرى هذيك؟ هاي في الدار ميتين les piles وكذا ما عيط لي البارح في الليل باش قال لي donc ما يتشارجاوش نبص. عييت انا هذا sport هذا ماشي خو. ما حبيتش.